عندما تطل الزهراء عليها السلام على صفحات القلوب يتبدد الظلام وتوقد مصابيح اليقين، فهي النور الذي انبثق من مشكاة النبوة والقنديل المعلق في عرش الرحمة الإلهية. إنها الزهراء التي اختصر الله في سيرتها سر الطهر وأفاض على وجودها فيوضات الكمال حتى غدت باباً من أبواب الحق. هذا الكتاب الزهراء قنديل العرش هو رحلة وجدانية في عوالم النور نستضيء بها بضياء البتول ونغترف من معينها العذب لنقترب أكثر من حقيقة سيدة نساء العالمين التي أشرقت بها الدنيا وأضاءت بها السماوات. تجدون هذا الكتاب في المكتبات التابعة للعتبة الحسينية المقدسة.